الوصفة هذه باش تولي لكم ادمان وتصلح لكم برشا في رمضان، سهلة وبنينة وتعمل الكيف. يلا تبعوني. ناخذو كيلو اسكالوب ونفوحو كعبتين ياغورت، فلفل اكحل، 5 سنون ثوم، ملح، زعتر ومغرفة صغيرة فلفل احمر، ونخليوه يشرب فاحو مليح مدة ساعة. بعد نشويو الدجاج اللي فوحناه. بعد في نفس الطاوة نحطو طرف زبدة وشوية ثوم ونزيدو كعبة بصل ونخليوها تذبل مليح. وهوني باش نبدل الطاوة ما أكبر شوية. بعد نزيدو الشامبينيون ونخليوها يطيب مليح. نحطو عليهم شوية كبار وشوية معدنوس ونصبوا 150 مليلتر crème liquide ونفوحوا فلفل اكحل، شوية noix de muscade وملح. في الاخر نزيدوا 100 جرام جبن ونخليوه يذوب مليح. توا نحطوا ال farce فوق كل طرف اسكالوب. ونزيدوا نشخشخوها بالجبن، رشه زعتر، وندخلوهم لل four 180 درجه مده 15 دقيقة. وهكا نكونوا تحصلنا على دبارة بنينة وتعمل 66 كيف. وما تنسوش تجربوها وتعطيوني رايكم في commentaire. وتو يلا نتعداو لل dégustation.